السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم اون بيش 3 شوكولا اللي غادي نحتاجو فيه اون بسكوي اللي سميتو داكواز. وهذا البسكوي هذا غادي نحتاجو فيه 190 غرام ديال بيض البيض، 85 غرام ديال السنيده، 110 غرام ديال بودر اموند، ولا تقدري تستعملي تا الكوك، يعني تقدري اي واحد فيهم بغيتي. هنايا عندي 15 غرام ديال الكاكاو مع 30 غرام ديال الطحين. غادي نبداو نطلعوا بيض البيض مع السنيده، نطلعوه مزيان. من بعد ما طلع لينا بيض البيض مزيان، دابا غادي نضيفو النواشف. غادي ناخذ النواشف ديالي، هذا اللوز يعني ماشي مشكل نضيفو واخا غليظ شويه. دابا غادي نضيف شويه ديال بيض البيض ونخلط. دابا غنضيف داكشي اللي بقى لي ديال بيض البيض ونحاول نحرك غير بشويه باش ما يهبطش ليا البيض. صافي غير نشوفو تخلط، صافي نحبس، وضروري ندوز من التحت باش ما يبقاش ليا. المهم ملي غيتخلط مزيان هكا دابا صافي غادي نجبد الطاوه باش نديرو في الطاوه ديالي. ودابا غادي نيطالي الخليط ديالي الطاوه.
نحاول اطالي البسكويت بشويه. ما غاديش نطاليه على الطاوه كامله حيت غادي نحتاج غير سميطات بحال هكايا، جوج ديال السميطات. هاي بلا ما نوصلو حتى لا صافي نخليها هكايا. صافي وغادي ندخلو الفران درجه الحراره 180 دغيا تيطيب واحد ربع ساعه كاع. صافي ودابا غادي ندوزو نوجدو الطبقه المقرمشه كروستيون اللي غادي نحتاجو فيها 50 غرام ديال الشكلاط. انا هنا عندي شكلاط غيش نوار، 50 غرام ديال فويتين و20 غرام ديال الزيت. غادي ندير الشكلاط يذوب. من بعد ملي غادي يذوب غادي نضيف ليه هاد الفويتين والزيت. تقدروا ديروا الشكلاط اولي حتى هو تيجي مزيان. المهم هنا انا كندوب الشوكولا ديالي هكا باش غير نخرج البسكوي من الفران، نقطعو على العبار اللي بغيت وندير فوقو هاد الطبقه هادي ونحتفظ به حتى نوجد الكريمه. صافي دابا الشكلاط ديالنا هو كيذوب. دابا غادي نضيف الفويتين والزيت صافي. دابا غنحتفظ به حتى نخرج البسكوي ديالي. من بعد ما خرجت البسكوي ديالي من الفران وعبرته قطعته على هذا الشكل هذا، يعني على المول اللي انا غادي ندير فيه. ولا كنتو غادي تستعملوا حتى دي سيرك اللي مربعين ولا مدورين غتقطعوا على هذاك الحساب، يعني نفس الطريقه. دابا غادي ندير الكروستيون فوق هذا هكا، غادي نقبطها هكا، غادي ندير فوقها هاد الكروستيون اللي درت الطبقه المقرمشه. وهكا نشتتو كامل هكذا. من بعد ما سالينا هاد البسكوي ديالنا ودرنا فوقو الطبقه المقرمشه غادي ندخلو للثلاجه وندوزو باش نصايبو لا كريم. ودابا غادي ندوزو لا كريم انجليز
اللي غادي نحتاجو فيها 300 غرام ديال الحليب، 150 غرام ديال صفر ديال البيض مع 150 غرام ديال السنيده، ومعلقه كبيره ديال الفاني. غادي نديرو الحليب يفيض. دابا غادي نخلط الصفر ديال البيض مع السنيده والفاني. على ما يفيض ليا الحليب ونضيفو على هذا الخليط. صافي دابا غادي نتسنى غير الحليب يفيض باش نضيفوه هنا ونرجعوه على البوطه باش يختار. دابا غادي نضيف الحليب من بعد ما فاض. نضيف شويه ونخلط. صافي دابا غادي نرجعو الكاسرونه ديالي ونبقى نحرك حتى يوجد ليا. كيف ما كتشوفوا ها هو بدا تيختار، يعني نطفي عليه البوطه باش كنعرفوا بلا لا كريم انغليز راها وجدات. كنديروا هاد العمليه هادي شحال سخون، ملي ما كيتجمعوش يعني راه وجدات. صافي نطفي عليها باش ما تحببش ليا. ودابا من بعد ما وجدنا لا كريم انغليز غادي ندوزو لا موس شوكولا. غادي نبداو بالشوكولا نوار. غادي نحتاج هنايا 120 غرام ديال الشكلاط الاسود يكون غيش. غادي نديرو يذوب. غادي نخليه يذوب. هنايا عندي 3 ديال الوراق ديال الجيلاتين، هما غندير لهم هكذا وغادي نغطسهم في هذا الماء هذا باش يطلقوا ليا. وغادي نحتاج 200 غرام ديال لا كريم اللي غادي نطلعها سومي مونطي. هنا نطلع واحد شويه. دابا غادي نجبد لا كريم غنعبر 200 غرام. صافي هادي وغادي نطلعها. صافي بركه عليها. دابا غادي ندوز نعبر عاوتاني لا كريم انغليز. غادي نحتاج منها حيت دابا هاد لا كريم اللي وجدت دابا غادي نقسمها على 3. غادي نعبر 140 غرام. غادي نعبر 140 غرام. صافي
نخليه جانبا على ما يذوب ليا الشكلاط باش نخلط الكل. غادي نضيف لا كريم انجليز وغادي نضيف هاد الجيلاتين ديالي. غادي نعصرهم نحيد منهم الماء صافي ونضيفهم حيت الخليط عندي هنا باقي سخون باش يذوبوا. نطفي هاد البوطه خلط مزيان باش تذوب ليا الجيلاتي. صافي غادي نخليه يبرد واحد شويه باش نضيف عليه لا كريم حيت باقي سخون بزاف. يبرد واحد شويه وغادي نضيف عليه لا كريم. دابا ملي برد ليا شويه الشكلاط غادي نضيف لا كريم اللي طلعنا قبيله. غنضيف شويه صافي. غادي نزيد هاد لا كريم هكذا واحد المعلقه. صافي هكذا ما نطلعش بزاف باش ما تورناش بارك عليها. نخلطها غير هكذا صافي نديرها في المول اللي وجدت. ها هو غادي ندير هكايا نحاول نبسط هاد لا كريم كلها باش تجينا قد صافي. ونبدا نخبط هاد سميتو هذا باش لا كريم تدخل ليا في هادوك في هاد الحفيرات اللي عندي لتحت ويطلع ليا الهواء ما يبقاش ليا الهواء لتحت. صافي ملي كنطلع عليها من التحت ما كنلقاش داك الهواء باقي بزاف دونك غنزيد نضربها. صافي ودابا غادي ندوزو لا كريم اولي بالشوكولا اولي. غادي ندوزو للشوكولا اولي غادي نمشيها في الفريغو تشد راسها شويه على ما نوجد لا كريم الثانيه. ودابا غادي نكملو لي موس ديالنا. باقي لينا موس شوكولا اولي. غادي ندير الشوكولا يذوب الجيلاتين ديالنا 3 ديال الوراق غادي نديرها حتى هي في الماء بارد. غادي نعبر لا كريم انجليز هاد اللعيبه هادي انا ديجا عبرت فيها نيت لا كريم انجليز
140 غرام صافي. نيشان واحد شويه. وغادي نعبر عاوتاني لا كريم، 200 غرام ديال لا كريم غنعبرها نيت حنايا. غادي نطلعو، حيت منين عاوتاني كنطلعها مع الشكلاط ولا هذا كتزيد كتطلع. دونك صافي بركه. غادي نشوف الشكلاط ديالي واش داب. غادي نضيف عليه لا كريم انغليز. غادي نزيد هاد الجيلاتين نعصرهم مزيان. صافي نخلط مزيان حتى يذوب عاوتاني داك الجيلاتين. كيف ما كتشوفوا ها هو يعني خصو يذوب مزيان. ونزيد لا كريم كالعاده، نزيد واحد شويه. صافي بارك عليه، ما نزيدش نخلط مازال.
وغادي نعاودو نفس الطريقه، يعني غادي نضربو مزيان هذا باش يتقاد لينا في المول وما يبقاش لينا الهواء لداخل. صافي وغادي ندخلوه للفريغو ونوجدو لا موس ديال الشوكولا بلون. يعني باقي الكريمه ما نشفاش، كتحط هذا البسكوي هذا هكايا مقلوب، يعني الطبقه المقرمشه راه كتبقى هنايا من التحت، ولكن منين كيجمد وكنقلبو راه كل يعني كيتقاد داكشي مزيان. المهم دابا غادي ندخلوه الكونجيغاتور على هذا الشكل هذا تيشد راسو مزيان ويجبد. من الافضل انه يبات، يعني يبات باش يجمد مزيان، ومن بعد عاد غادي نشوفوا لا ديكوراسيون ديالو.